Considérons un corps solide S de la masse est M et l'intensité du poids est P égale 18 newtons sur une balance, une plantée du système solaire. Donnez l'intensité de la pesanteur sur la Lune et GL égale 1,63 newton par kilogramme et l'intensité du poids du corps S sur la Lune est PL égale 8,15 newton. La première question, mettre une croix dans la case qui correspond à la bonne réponse. A. L'intensité du poids d'un corps solide est mesurée à l'aide le poids على اللهبة. Le poids d'un corps اللي هو الوزن كاين الكتلة وكاين الوزن la masse و le poids. La masse الوحدة ديالها هي الكيلوغرام أو الجرام وكنعبروها بلا بالانس. Par contre le poids l'unité ديالها هو نيوتن وكنعبروها بالدينامومتر. بمعنى la première question. Plutôt le premier carreau هي ولا غنديرو ليه une croix. B. L'intensité de la pesanteur est exprimée par la relation. إذا G باش كنعبرو عليها أصلا ملي نجيبو هاد العلاقة ديال G غنجيبوها من العلاقة ديال P égale M fois G. إلا كانت P كتساوي M fois G alors G égale P divisé par M. بمعنى العلاقة الحقيقية أو الصحيحة هي آخر وحدة G égale P divisé par M. Nous allons la deuxième question. Répondre par vrai ou faux à chacune des propositions suivantes. A. L'intensité de la pesanteur varie avec le lieu et l'altitude. انتبه هذه النقطة مهمة راه كتعاود بزاف. بالنسبة l'intensité de la pesanteur اللي هي شدة الثقالة اللي هي G هذه كتأثر بالموقع الجغرافي البلاصه اللي كنكونوا فيها واش في المغرب ولا في استراليا ولا في امريكا فإلا تغير الموقع الجغرافي كتغير معاه القيمه ديال هاد لانتونسيتي ديال لا بيزونتور. مفهوم؟ اذا كتغير على حسب الموقع الجغرافي وكتغير كذلك في نفس المكان نفس الموقع على حسب الارتفاع فكلما طلعنا كتبدل هاد لانتونسيتي. اذا الجملة الأولانية فغي ولكن لا ماس ما كتبدلش. بمعنى لا ماس ديالنا في الخميسات مثلا هي واحد القيمة معينة في كازا نفس القيمة في باريس نفس القيمة. فيما تبدلنا المكان كتبقى الكتلة ديالتنا بدون تغير. ولكن إلا بدلنا المكان من مدينة من دولة لدولة أخرى كتغير معها لو بوا وما كيتغيرش لا ماس. كذلك إلا طلعنا للقمر الكتلة ديالتنا ما غاديش تغير ولكن لو بوا غادي تغير. لحقاش شنو هو لو بوا؟ هو ام فوا جي والجي كتبدل في الأرض كتساوي 9.81 ولكن في القمر كتساوي 1.6 وبالتالي كتبدل على حسب الارتفاع على الأرض l'altitude. B. L'intensité de la pesanteur varie seulement avec le lieu. بطبيعة الحال خطأ فو لحقاش كتغير على حسب المكان والارتفاع. L'intensité de la pesanteur varie avec l'altitude. هادي غنحسبوها صحيحة لحقاش ما قلناش سولمون قال لك غا avec l'altitude. Oui كتغير avec l'altitude donc vrai. L'intensité de la pesanteur ne varie ni avec le lieu ni avec l'altitude. فو لأنها كتغير على حسب الموقع الجغرافي وكتغير كذلك على حسب الارتفاع. ندوزو لآخر سؤال. montrer que la masse du corps solide est M égale 5 kg. غادي نرجعو نشوفو المعطيات اللي عطاونا. في المعطيات اللي عطاونا أن بي كتساوي 18 نيوتن وحنا عندنا هاد لو كور سوليد فين كاين. يعني considère un corps solide donne la masse M et l'intensité du poids P. l'intensité de la pesanteur هي 1.63. هذا فين؟ هذا على مدى في لا لون. مفهوم؟
وفي لا لون لو بوا ديالو هي بشحال 8.15. الوغ الا بغينا نحسبو لا ماس ديالو غادي نديرو 18 8.15 غنقسمو على 1.63 لحقاش كتساوي قلنا ام كتساوي هذا باردون اش كتساوي بي كتساوي ام فوا جي سيتادير ام ايكال بي ديفيزي بار جي. وفي لا لون عندنا بي ديال هاد لو كور سوليد كتساوي 8.15 والجي كتساوي 1.63 وملي غنديرو 8.15 ناقص مقسوم عفوا على 1.63 غادي نلقاو النتيجة هي 5 والوحدة ديال لا ماس هي كيلوغرام. دونك ام ايكال 5 كيلوغرام.